سهلة كشعار، نحارب الفساد. نحارب الفساد. الا شتي الفساد عكر ليه، ولا شفتيه ما تيبانش. كتعرف شكون اللي كيحارب الفساد؟ هو خلق مؤسسات للدولة تكون مضبوطة وغادية. ماشي المحاكم، هذا غير الشعارات. نحارب الفساد، واش نحارب الفساد؟ الله يا ودي، كيفاش الفساد الانطباعي السيد الوزير؟ 17 مليار سبقتوا تكلمتوا عليها وقلتوا ما مفكينش. واش يمكن نعفي اخنوش على 100 على 17 مليار درهم ونتكلم على 17 مليار درهم وجود مغرقة المغرب بالكفاف؟ يخلص 17 مليار درهم وسمحوا لي في جود التي اسمدت واسمنت وازبدت وارغدت. هذا فساد انطباعي. زواج المال بالسلطة فساد انطباعي. الصفقات ديال التحلية وديال تندراره وزيد وزيد فساد انطباعي. هذا المخطط الاخضر الذي اتى على الاخضر واليابس وجعل المغرب حديقة لاسرائيل. شوفوا الترتيب ديال اسرائيل في l'avocat. هذا فساد انطباعي. ملي كنتكلموا على الفراقشيه واش هذا فساد انطباعي؟ ملي كنتكلموا على واحد العدد ديال الخروقات، ها اللي عنده ال sécurité واللي عنده الشركة ديال الادوية واللي والحمد لله خيرنا ما يديه غيرنا والامور دايرة والنشاط، هذا فساد انطباعي. هذا سمحوا لي السيد الوزير، الفساد فساد.